السلام عليكم. صباح الخير، صباح الجمال والسعادة، صباح الحب والسلام. بكل أسف اللي بنتكلم فيه النهاردة الخبر لا فيه حب ولا فيه سلام. تأكد من حوالي ساعة أو أكتر إن تم اغتيال أحد العلماء النوويين الإيرانيين. طبعا زي ما احنا عارفين إن البرنامج النووي الإيراني موضوع فيه رغي كتير لت وعجن. هل هم بيعملوا برنامج نووي علشان يعملوا كهرباء ويستخدموه في الطاقة والصحة، يعني استخدامات سلمية، ولا هم عاوزين يطوروا سلاح نووي؟ عقوبات من أمريكا من سنين طويلة، اختلاف في الآراء، محدش قادر يأكد بالظبط البرنامج النووي الإيراني إيه حدوده. ولكن أمريكا وأوروبا وبالتأكيد إسرائيل مش هيكونوا سعداء لو إن إيران حصلت على سلاح نووي. وأكيد لو حصلت إيران على سلاح نووي وهي بتستخدمه بشكل ديكتاتوري وبسياستها المتعسفة، فهي قبل ما هتهاجم أعداء الإسلام ممكن إنها تهاجم بيه دول مسلمة. وعلشان كده هنلاقي إن حتى بعض الدول المسلمة والدول العربية بتكون غير مؤيدة لأن إيران تحصل على سلاح نووي. وهنلاقي زي ما احنا عارفين إن العالم هيبقى منقسم إلى سنة وشيعة، وإذا حصل الشيعة على سلاح نووي فمن المؤكد إن السنة هيحاولوا إن هم يحصلوا على سلاح نووي علشان يبقوا مأمنين نفسهم. لأن أكيد لو إيران حصلت على سلاح نووي فهنلاقي طبعا إن ممكن السعودية هي كمان تحاول إنها تحصل على سلاح نووي عشان يبقى في تكافؤ في القوة. إيه الراجل اللي اتقتل النهاردة ده؟ الأقوال كلها بتشير إلى إن هذا الرجل كان كبير البرنامج، الرئيس بتاع البرنامج النووي الإيراني. طب وليه يعني اغتياله يسبب هذا؟ ليه اغتيال هذا الرجل يعتبر مهم للي قاموا باغتياله وللدولة اللي كانت مشغلاه؟ لو احنا فاكرين كده ايام الصراع ما بين الامريكان والروس على مين اللي هيوصل القمر الاول، اللي هو البرنامج الفضاء، مين اللي هيسافر للفضاء الاول، هنلاقي ان الروس كانوا سابقين الامريكان لحد ما حصل ان وفاة عالم روسي كان هو الرجل الاول في برنامج الفضاء، وده اللي سبب تباطؤ للبرنامج الروسي وخلى الامريكان سبقوه. ولو نفتكر زمان كده كان في مصر عالم، اللي لو الناس تفتكره، اسمه مصطفى مشرفة. كان راجل عبقري من العلم، بحيث ان اينشتاين ده اللي الناس كلها حطاه رمز العبقرية، لما مات مصطفى مشرفة المصري قال ان العلم افتقد رجل كبير جدا ولا يقدر بثمن، يعني وان اينشتاين نفسه كان بيحترم مصطفى مشرفة. وما ننساش اغتيال نبوية موسى. ونقول بقى ان نتيجة برضه زي ما حصل ان موت العالم الروسي ادى الى ان برنامج الفضاء الروسي يتأخر وبالتالي الامريكان يسبقوهم، نشوف النتيجة اللي حصلت، نتيجة لوفاة مصطفى مشرفة ومن بعده نبوية موسى. وايه اللي حصل في البرنامج النووي اللي كان في مصر، اللي كان واعد في الستينات او الخمسينات والستينات، نهاية الخمسينات. وبالتالي البرنامج النووي المصري اللي يمكن كان ممكن يبقى مفيد جدا لو ان الناس بتتعامل بحكمة، بحيث ان يبقى فيه تكافؤ للقوة. ليه اي دولة هتحاول انها تحصل على سلاح نووي؟ كل اسف لان في وسطهم في دولة اسرائيل، ودولة اسرائيل عندها سلاح نووي. هل ممكن تستخدمه ولا لأ؟ في الغالب هي مش هتعرف تستخدمه، لأن أي سلاح نووي، هي بلد صغيرة في وسط المنطقة اللي هي فيها، فلو ضربت أي حد في الغالب كده التأثير ممكن يرجع عليها هي كمان. يعني لو استخدمنا
قنبلة نووية بحجم القنبلة اللي استخدمت في هيروشيما وناجازاكي، فمش هتضر مثلا مصر بس، أو هتضر سوريا بس، أو هتضر الأردن بس. لا، هيرجع بعض الغبار على الدولة اللي استخدمتها دي. ولكن يبقى أن اغتيال هذا الرجل هيؤدي بالتأكيد إلى تأخير كبير في البرنامج النووي الإيراني اللي احنا مش عارفين حدوده ايه. هم إلى الآن بيقولوا إنهم عاوزين يستخدموه في توليد الطاقة وفي الاستخدامات الطبية. الأوروبيين والأمريكان وكل الناس اللي عاوزين يبقى الموضوع متحجم وممسوك وما يبقاش في إيد حد غيرهم بيقولوا لأ. وبالتالي من سنين طويلة معروف أن هذا الرجل كان محطوط على قائمة المطلوبين من الموساد الإسرائيلي. وده اللي بيقوله دونالد ترامب في تويتة أعاد نشرها، كانت منشورة في حساب حد تاني. يعني هو بيقول لا احنا مش احنا، يعني مش الأمريكان هم اللي اغتالوه، وفي الغالب مش الأمريكان. العملية تمت ازاي؟ تم بأن هم عملوا زي تفجير في منطقة، يعني في منطقة ألف، للفت نظر الأمن وكل الناس تروح بقى علشان يروح البوليس يتشغل في المكان اللي حصل فيه التفجير. وفي نفس الوقت هم كانوا راصدين عربية الراجل العالم، وخرج عليه ناس غالبا بالسلاح الآلي يعني، وأطلقوا عليه النار على العربية بتاعته، وكانت النتيجة إنه توفى. والمشكلة الكبرى هو مش في خسارة إن إيران خسرت عالم نووي، أو إن البرنامج النووي الإيراني، أو كل ده طبعا ماشي حاصل فيه، يعني في صراعات وفي حاجات من المفروض إنها ما تحصلش يعني. ولكن زي ما بنقول العدو مش عايز أي حد يمتلك سلاح نووي ويشعر إن ده بيهدده، فبيحاول إن هو أي حد يكون بيشارك في أي برنامج نووي أو حاجة فهو مستهدف منهم. ولما بيفلحوا وبيقدروا إن هم يعملوا مش هيتوانوا عن إن هم يغتالوا. المشكلة الكبرى بقى هو إن أكيد إيران مش هتسكت. مش هتسكت يعني إيه؟ بكل أسف برضه مش هتعلن حرب صريحة كده الصبح، على مش هتقوم رافعة السلاح ويلا وإحنا هنروح نحارب، لأ طبعا. هيحاولوا إن هم يشوفوا مين جنسيات الناس اللي اشتركت في الموضوع ده، ومين اللي ما يعرفش إيه، الاستعلامات والاستخبارات والمعلومات وكذا وكذا. وفي النهاية هنلاقي إن يمكن يكون داخل في الموضوع أي حد من أي دول تانية، وبالتالي هتحاول إيران إنها تنفذ عمليات إرهابية انتقامية في البلدان دي. وهيرجع يقال إن المسلمين بيعملوا حاجات إرهابية، اللي ممكن يكون كل الحدوتة فيها إن حتى الشخص اللي بينفذ العملية هو مش عارف هو بينفذها ليه. هو اتغسلت دماغه بان ده شيء ضد دينك، ده يلا روح انت بس اعمل الموضوع ده واعملها ويلا وهتخش الجنة. بينما الموضوع كله سياسة، الموضوع كله حرب قوة، ناس بتتخانق على القوة. اغتيال هذا الرجل هيكون له تبعات كتيرة جدا، مش هنقدر نحددها ولا هنعرف ايه تبعاتها، ولا هتبقى واضحة ان دي نتيجة لده. يعني مش هيروح حد كده يعمل عملية ويقوم كاتب كارت انا عملت ده انتقاما لاغتيال العالم الايراني النووي، لا، هينفذوا عمليات، والعمليات يتقال ان عملها مسلمين ويتهم الاسلام، بينما هي عمليات رد فعل. عشان كده زي ما بنقول يا جماعة، انت مش عاوز تخلي اللي قدامك يتخانق معاك، فانت ما تتخانقش معاه. قلتوا هنعمل لجان واللجان دي تعمل بحث فيه إمكانية إذا كانت الدولة بتنتج ولا لأ، عاملين عليهم حظر، عاملين عليهم عقوبات. مفيش أي معنى لأن الناس تغتال بعضها، لأن أنت هتغتال واحد من عنده هو هيصبح يحاول يغتال واحد من عندك، وهو يمكن ما يعرفش يغتال واحد من عندك وهو في قلب بلدك، فهيعمل ايه؟ يحاول ان هو يتتبعه وهو موجود في بلد تانية، وينفذ العملية وهو موجود في بلد أوروبية. وممكن العملية تطيش فتصيب ناس تانية وما تصيبش أصلا اللي هو عاوز يغتاله، فتبان إنها عملية ده فجروا مطعم، ده فجروا قهوة، ده عملوا معرفش إيه، ده فجروا سينما.
ده عملوا حاجة في فندق، هو أصلا كان بيعمل الحاجة علشان ينتقم من واحد عمل فيه حاجة قبل كده. بينما كان المفروض يا جماعة إن المفروض في قانون دولي، حاولوا تخلوا القانون الدولي يبقى هو الساري. بلاش علشان عندك القدرة على إنك تقتل الشخص فتخلي برنامج الناس دي يتأخر روح الناس كده، حاجة يعني سهلة خالص كده. نقتل الناس، نقتل العلماء لمجرد ان هم بيعملوا شيء يمكن يهدد مصالحنا بعد سنين طويلة. هي دي الإنسانية؟ هو ده السلام؟ وبعد كده نرجع نقول ده التاني، ده هم أعدائنا، ده هم اللي مستقصدنا، ده الناس كانوا عاوزين يموتونا، ده هم اللي بيحاربونا. يا جماعة حاولوا تعيشوا في سلم، حاولوا ان انتم مش علشان انت قادر انك تقتل الشخص تقوم قتله، او علشان متخيل ان الشخص ده ممكن يهددني في مصالحي بعد سنين طويلة تقوم قتله. هل ده يعني شيء يرضي الضمير البشري؟ هل هو ده اللي عاوزينه يبقى مكتوب في التاريخ عنكم؟ بعد سنين هتبقوا محطوطين كده في كتب تاريخ، والناس هتقول عليكم ان ده حصل وحصل، ايام فلان حصل كذا وكذا وكذا. اكيد طبعا كل واحد برضه هيبقى باصص من وجهة نظره. القاتل المأجور ممكن يبقى بطل قومي بالنسبة للبلد، الخاين الجاسوس ممكن يبقى بطل قومي بالنسبة للبلد، وبالنسبة لبلد تانية هو يبقى خاين وممكن هم ينفذوا في حكم الإعدام. يا ريت الضمير البشري يصحى شوية. يا ريت الناس تعرف ان اللي انت بتعمله النهاردة بناس محترفة، قاتلين مأجورين متدربين علشان يقتلوا عالم موجود في قلب بلده، ممكن يكون له تبعات على ناس تانية عايشين في مدن تانية ملهاش اي علاقة بالموضوع. ليه؟ لان هم لما هيجوا ينفذوا عمليات ضدك هيتتبعوا الرجالة بتوعك وهم موجودين في بلد تانية، في أوروبا بقى، في فرنسا، في إنجلترا، في بريطانيا، في إنجلترا، في إنجلترا وبريطانيا واحد، في فرنسا، في إنجلترا، في إيطاليا، في النمسا، ويقوموا عاملين عملية ضد الناس بتاعتك. وبعدين نرجع يهيص الناس ويقول لك شفت المسلمين بيحاولوا إن هم يعملوا ويعملوا. وفي النهاية الإسلام براء من كل ده. انتوا ناس بتتخانقوا على السياسة، انتوا ناس بتتخانقوا على مين اللي يحكم ومين اللي يتحكم في العالم ومين اللي يعمل ده ومين اللي يبقى معاه فلوس ومين اللي يبقى معاه القوة. الإسلام ما قالكوش، ملوش علاقة بالموضوع خالص، واليهودية ملهاش علاقة بالموضوع خالص، والمسيحية ملهاش علاقة بالموضوع خالص. انتوا بس واخدين الراية ترفعوها كده علشان تقولوا يلا يا جماعة روحوا يلا علشان تقتل الناس وتخش الجنة، زي اللي بيقولوا البس حزام ناسف وتطلع مع الشهداء والصديقين. لما تطلع انت يا عم وخلينا انا قاعد تحت. اغتيال هذا الرجل بكل أسف يعني أنا في رأيي إن شيء يخجل له الضمير البشري. هو كان بيعمل إيه؟ بيعمل شيء لبلده. الشيء ده يمكن يتعارض مع مصالحكم، مش لدرجة إن أنتوا تقتلوه يعني، مش لدرجة القتل، ولكن دم الناس رخيص. ليه؟ لأنه مش دم ناس مننا، ده دم ناس تانية إحنا بنعتبرهم إن هم أعدائنا، فيلا روحوا اضربوهم بالنار وموتوهم. وبعدين هتقف كل الحكومات تقول لك احنا ما نعرفش حاجة، ما فين والكل يشغل لك مصمصة الشفايف، وبعدين يرجعوا تاني مصمصوا الشفايف لما رد الفعل يجي. بكل أسف يعني تتمنى إن أنا ما أعملش الفيديو ده أصلا. أشوفكم يا رب دايما في فيديوهات تانية جديدة من غير اغتيالات ومن غير قتل. السلام عليكم.